بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ما أنت وسقالات عرفة ويوم العرفة ويان صلاة الظهر يعصر ملك الله إسكد روح الجيدة أي ماركتي أي بنك أسوى بحا هيان أي إلهي سبحانه وتعالى أي بري هيان ويان إلا قبل كأكدعه وما لنت إلهي سبحانه وتعالى ملائكة أرنا هيو الدوم ديدان محي أكل من ساحدا بنان كان أسوى استاقين أنا قدرت إذا سوماه مرقاتي كان نقضة أني قد غفرت لهم إن أدن بدافي. إذن دعاء نبينا صلى الله عليه وسلم وحن الله خير الدعاء دعاء يوم عرفة وحأفي عن دعاء دعاء ما لنت عرفه يا أفي عن وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي وحان إراهضو أوناكسن وأخير بضان أنيقي أنبيدي إيقو الرئيسي يا وحوي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. دعا داس أي أخير أفضل بضان أخير بضان والنبي صلى الله عليه وسلم إنوت المامي مارك إذا محال الرباه أن ساعدهن اللحظة ساعدوت ماركتي إلا غفا إيديشته مانتا أو إلهي قند الله قبصده أو أن هول إيشقاء يهرد أنا لغو مشغول مانتا وما لنت إلهي دعاء أقبلها يي إلهي قند قبو إلهي دم بالداف ويدي إلهي عافماد ويدي إلهي مالي أولاد ويدي إلهي ماركتي أبري إسلام كي مسلمين تا أبري مانتا دلك أدعي ودتك أدعي إلهي إنو ماركتي حفظه إنو إلهي خير وافجيه مارك كدعا ودا سيتي يا إلغا سهيقاتوي ومستجاب الدعوة ويمانتا دعا دا إلهي وأقبلها يا يرد إلهي وأقبلها يا بريض إلهي وأقبلها يا إن مانتا لغفا إيديشته إلا أقبلك كدعا هيو يا مر نكي صلاة ظهر هدتو كذي كم فائدة يسوء إلا إيو يا قبل كأكاق الدعاء هيو يا دعاء إلهي دانت هذا أشيغو إلهي مراد كاق أشيغو إلهي قاجد هذا أشيغو إلهي مارت إليب كاق أشيغو إلهي وأقبل هيا ربي سبحانه وتعالى وأقبل هيا نبي قيننا صلى الله عليه وسلم خير ما خير الدعاء يا دعاء يوم عرفة ويري دعاء وحأفي عن تن عرفاء في عن وخير ما قلت وحان إري وحا أفي عن أنا والنبيون أنا النبيين تبا أنبياء إيقو الرئيس من قبل هرتيد أهيد وحان نرى أخير بدن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أنت أسان نفتيد إيو أنت مغلي سبا يا أن حسوسنا هيا أطر دار ما هيا إن كفى إيدي سنه ما انتدتن الدعاء أقبل كأيتهي. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. الله يدبرك دعاء إن الله أقبل تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.